السلام عليكم الناس زوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم بغيت ندير معكم طبق ايطالي 100%، باستا ب les fruits de mer، يعني alla pescatora. وخليكم معايا. هما في in teoria كيديروها بال pasta lunga، يعني سباغيتي. انا نديرها بال pasta corta، يعني pasta normale، يا اما بيني ولا fusilli. ومعكم la ricetta، خليكم معنا. Allora كناخذ مقلة، كنديروا فيها الزيت البلدية، ثلاثة الريوس او 4 ديال الثومه، انا شديتهم قطعتهم هكا صغيورين، وعندنا نزيدهم مع الخليط على الزيت، نخليهم يتشحروا، وعندنا نزيدو فوق منهم الحوت. في هاد المرحلة الناس اللي عزيز عليهم الحار، عزيز عليهم بلاصة تكون حارة، كيلوحوا الدروس ديال هذا سميتو الحار، كيقطعوا جوج مزاود ولا 3 ديال الحار، كيلوحوه هنايا باش كيخليوها تطلق الحروره ديالها في الزيت ملي كتبرك تشحر هكا مع الثومه، كتجي رائعة. انا من عشاق الحار، ولكن لان عندي الدراري الصغار ما يمكنليش نديرها في الطياب، كنديرها من وراء حتى كيوجد الطبق ديالي، وكنزيدها غير في الطبق ديالي. من بعد ما شعلنا عليها العافية، غنخليوها تحمر واحد شوية ونزيدو عليها les fruits de mer. من بعد ما تحمرت لنا شوية البصل ديال الثومه، غنحطو عليها الحوت. غنسالطيوها. Déjà هنايا الحوت كله مدير نص طيبة، كله مسلوق، يعني les vongole وهذا polipo. هنايا كنحطو، كنقلت لكم كنسالطيوها شوية مع الثومه، لان déjà الحوت دايرة ليه نص سلقه، كله يعني كله مسلوق باش وهذا بوزروك يعني كنسلقوه وكنحكوه قبل ما نسلقوه باش كيتحيد منه الرملة وكيتحيد منه داك الشيء. صافي دابا كنسالطيوه شوية مع الزويته باش يعطي البنه ديال الثومه ولا كان الحار، وغنزيدو عليه الصلصه ديال مطيشه محضرينها من قبل، اولا كتكوني مشاريه عادي الصلصه ديال مطيشه اللي كتكون جاهزة. صافي كنخليوها هكا، كنزيدو عليها شوية الملحة، لان اصلا الحوت كيكون مالح وفاش سلقناه ما كيكونش مملحينو. كنخليوه في هاد المرحلة. الطليانيين كيزيدوا ال vino bianco، يعني هذا الشراب الابيض، ال vino bianco، ولكن حنايا كمسلمين يعني ما كنستعملوش. Allora كنخليوها هكا يتطبخ شوية، غير تبدا تعقاد لينا الصلصه. وانتم كتشوفوا المراحل معايا. في هذا الاثناء ما حدنا حنا كحاطين الحوت كيطيب، كنحطوا حتى الجميلة ديال الماء، وكنديروا فيها شوية الملح ونخليوها طيب تيغلى الماء. عاداش كنحطوا الباستا اللي بغينا، يا اما باستا صغيرة اولا باستا طويلة سباغيتي. هنا ملي بدا كيطيب شوية la sauce مع الحوت، غنزيد شوية ديال rosmarino. انا عندي هنا secco، هو لا كان fresco غيكون من الاحسن. انا عندي هنايا كارم. صافي ونخليوها كيعطي واحد الطعم مميز للحوت، كيجي غزال. في هاد الاثناء كنضيف شوية ديال Prezzemolo tritato، الربيع مقطع، عندي مفونجلي، اوكي. وغادي نزيدو البابريكا حلوة ماشي الحارة، لان كيتوالم الحوت مع التحميره. من بعد ما كيغلى لينا الماء هكا كنزيدو عليه الباستا، يا اما الباستا سباغيتي او الباستا الصغيرة، يعني اللي متوفرة عندكم وعلى حسب محبي الباستا. انا عندي الباستا الصغيرة لان عندي دراري صغار، يعني باش ما نلقاش مشكل معاهم نبقى نقطع ليهم في الباستا lunga، allora preferisco quella piccola. انا هنا ضفت الباستا الصغيرة، نقلبوها هكا صافي ونخليوها طيب عندك واحد 8 دقائق او 10 دقائق maximum. من بعد كتسلق لينا الباستا les pâtes صافي ندوقوها بالنسبة للملوح وبالنسبة للطيب ديالها، واش al dente ولا شي واحد كيبغيها ديك المعجنه يعني più يخليها تزيد مازال الطيب صافي، ونطفيو عليها نشفوها من الماء ونحطوها على الباستا باش تاخذ ال gusto ديالها ديال الباستا وال sugo ديالها. هنا من بعد ما نشفنا الباستا من الماء ديالها صافي كنحطوها على المقيله ديالنا وكنسالطيوها صافي هكا. كنسالطيوها شوية في المقيله باش يتجانسوا المكونات la sauce مع الباستا ويدخل فيها سميتو la sauce يدخل في الباستا. كنتمنى تعجبكم الوصفة ديال اليوم وطبقوها بالصحة والراحة، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى الاشتراكات ديالكم وعلى les abonnés وعلى les likes وعلى les messages ديالكم. بالفضل ديالكم وبالدعم ديالكم كنكبروا القناة ديالنا وكنزيدوا القدام. شكرا لكم بزاف بزاف، نهاركم مبروك و buon appetito.